يو ذا كوينت فول. عملنا عنها فيديو قبل كده، اتكلمنا فيه عن شوية معلومات عن اللعبة. في الفيديو ده احنا هنلخص اللقاء اللي حصل بين احد مطورين اللعبة وواحد كده. لو ما تعرفش حاجة خالص عن اللعبة فروح شوف الفيديو اللي عملناه، بديهيات يعني. ولكن نبذة بسيطة كده برضو، كوينت فول هي اكبر لعبة MMORPG من ناحية حجم العالم، ولكن ده ما يهمناش في حاجة. اللي يهمنا انها تدعم اللغة العربية بالكامل باستثناء الصوتيات يعني وكده. يعني اخيرا لعبة MMO محترمة تدعم اللغة العربية. المهم، حابب اشكركم جدا على تعليقاتكم، دايما بتبسطني بصراحة، ولو ان كان في اجماع على اني متخاذل وكده، بس اعتبرته نوع من المجاملة يعني. المهم، فلنبدأ محتوانا. كلنا فاسدون، كلنا فاسدون، لا استثني احدا حتى بالصمت العاجز الموافق قليل الحيلة. سؤال رقم 1، هل الخريطة هتكون متاحة بالكامل في الاختبار التجريبي للعبة؟ يعني هيكون مفتوح مناطق ومناطق تانية هتبدأ تتفتح بالترتيب مثلا، ولا الخريطة كاملة مرة واحدة هتكون متاحة للعب؟ الجواب، الخريطة هتكون متاحة بالكامل للعب في الإصدار النهائي للعبة، وكمان في الإصدار التجريبي كامل 2016 كيلومتر هيكون متاحين للعب بدون أي قيود. السؤال رقم 2، هل هيكون في اي نوع او شكل او ريحة حتى من البي تو وين او الدفع للفوز؟ الجواب لا، اللعبة لا تدعم البي تو وين باي شكل من الاشكال. المطور اضاف كمان بكل ثقة ان مفيش اي مشروع بيكون هو مشارك فيه بيدعم البي تو وين. اوكي، المية تكدب الفنطاس. السؤال رقم 3، هل اللعبة مدفوعة وهل في اشتراك شهري ولا ايه الدنيا؟ الجواب للاسف نعم، اللعبة مدفوعة ولكن لمرة واحدة فقط، ولا يوجد اي اشتراكات شهرية. يعني اللعبة مدفوعة مش مجانية ولكن لايف تايم، يعني مفروض هتشتريها وبعد كده انت مش مجبر تدفع اي ريال تاني عشان تلعب اللعبة. لو بتسأل اللعبة بكام، لسه مجهول حتى هذه اللحظة. السؤال رقم 4، ما هي انواع التفاعل الحياتية بين اللاعبين، الترفيه يعني، وايضا التنوع في اللعب بشكل عام؟ الجواب، هيتواجد في اللعبة اغلب عناصر الترفيه والعناصر الاساسية الموجودة في اغلب العاب MMORPG. كمان اضاف ان عناصر الPvE والPvP جاهزة في اللعبة بالفعل. كمان ضاف ان هدفهم هو تقديم لعبة RPG للاعبين بشكل كامل، وكمل وقال حتى في الحانات والتجمعات البسيطة هيكون في محتوى ترفيهي بين اللاعبين. على سبيل المثال في الحانة هيكون في اللي بيلعبوا العاب الورق، كوتشينة يعني وخلافه، واللي قاعدين على الطاولة كده بيتبادلوا اطراف الحديث، طبعا لان اللعبة تدعم الشات الصوتي، اتمنى ما يكونش محظور في مصر. ومثلا واحد بيعزف ولاعبين تانيين بيرقصوا، او 2 مساطيل بيتخانقوا على النادلة الجميلة وخلافه، يعني من هذه الامور. يعني مش ضروري محتوى اللعبة يكون كله يتمحور حول المعارك والطحن والكلام ده، لا، انت ايا كان اللي بتعمله، حتى لو انت قاعد كده ما بتعملش حاجة برضه هتستمتع. وهو ده اللي كان بيقصده تحديدا بتقديم لعبة RPG للاعبين بشكل شامل. المهم اللي بعده، كيف سيتم الفصل بين الPvP والPvE؟ يعني في لاعبين بيحبوا النوع ده ولاعبين بيحبوا النوع التاني، ازاي هيتعايشوا مع بعض؟ فجاوب ان هيكون في قنوات. يعني انت مثلا بتحب الPvP زي ما قال المطور هو واللي استضافوا انهم بيحبوا الPvP وبيحبوا يصطادوا اللاعبين والكلام ده، ففي قنوات مخصصة متاح فيها الPvP وبيكون ادائك فيها سريع، ادائك من ناحية رفع مستوى خبرة الشخصية او رفع مستوى المهارات وخلافه. وهيكون في قنوات مخصصة فقط للPC، أو هيكون في قنوات مخصصة فقط للPvE، ولكن هيكون فيها التطور أبطأ، لأن أنت في أمان تام، لا حد هيقتلك ولا يرخم عليك، لأن الPvP مقفول في الشانل دي، فتقدر تتنقل في خريطة اللعبة بأمان بدون ما تبقى خايف إن حد يقوم مستفرد بيك والكلام ده. حتى ذكر موضوع مثير، إنك تقدر تبني بيتك أو حتى تبني قرية أنت وأصحابك، وفكرة إنك وأنت بتزرع مثلا في المزرعة أو بترعى الحيوانات يرشق في مخك سهم من حيث لا تدري، هي فكرة مش لطيفة بعض اللاعبين. فعمل لهم شانل ليهم مخصوص مسالمة. اما شانل الPvP اللي هي بيحكمها قانون الغاب، فكل شيء فيها متاح. باختصار ذكر 3 قنوات، قناة متاح فيها كل شيء، وقناة مسالمة كوكب زمردة، لكن اكيد هيكون فيها ارينا مثلا واماكن مخصصة للPvP، لكن في الخرائط بشكل عام مغلق الPvP. وفي شانل 3 بين البنين بقى اللي هي الوسط، مش عارف تحديدا هيكون نظامها ازاي لسه. السؤال رقم 6، هل هيكون في نظام اتقان للمهارات وهل هيكون معقد؟ يقصد هنا مهارات اللايف سكيل اللي هي الحرف والمهن، تقطيع الخشب والصيد وكده. الجواب، هيكون في 16 حرفة، وكل حرفة بتتطور طبعا مع كثرة استخدامها وكده، وان الحرف مش هتكون معقدة، ومع كل مستوى معين هتوصله هتحصله مكافآت والكلام ده. كمان قال ان الحرف اغلبها تقليدي او تقليدي، وفي حرف هتكون مميزة ليه؟ بسبب طقس اللعبة الثلاثي صيف خريف شتاء،
باين، هو قال 3 فصول وسقط فصل بينهم ما ضافوش للعبة. ولكن الطقس نفسه بيأثر على النباتات والحيوانات. يعني مثلا كده زي ما بنقول بالبلدي، ده مش موسم البامية ما بتطلعش في الشتاء او ما بتطلعش في الصيف، والدبابة تتخبى في الكهوف في الشتاء والكلام ده، بمعنى ان الموسم بيعمل اختلاف في النظام البيئي للعبة. فمثلا قبل موسم الشتاء بتعمل حسابك وتبدأ في تخزين محاصيل زراعية، لان طبعا الزراعة بتبقى صعبة في موسم الشتاء بسبب سقوط مهول للسلوك والكلام ده، وطبعا ده هيأثر على التجارة. بس واضح ان الموضوع كبير كده وأكننا في حياة واقعية. حبيت بصراحة ومتشوق للموضوع. المهم السؤال السابع: توظيف اللاعبين لبعضهم البعض. وقال بسخرية اللاعبين بيسموا النظام ده نظام عبودية، فضحك وقال لو عبيد يبقى ما تدفع لهمش فلوس. ودي نقطة اتكلمنا عنها في الفيديو السابق برضو، بس خلينا نذكرها سريعا. في اغلب الالعاب بتقدر توظف NPC يشتغلوا في مزرعتك او بيتك او ايا يكن. NPC دي اللي هي شخصيات بذكاء اصطناعي من اللعبة. انما في اللعبة دي انت بتوظف لاعبين حقيقيين، يعني بتتفق مع لاعب مثلا انا عندي الارض دي وانت هتزرعها لي وهتاخد نسبة منها او هتاخد المبلغ كذا، وده نظام تنفرد بيه اللعبة دي فقط. وعلى العموم موضوع انك تشتغل مع لاعب تاني دي هي حرفة في الاساس واسمها حرفة العامل، احد الحرف ال16 الموجودة داخل اللعبة. الحرفة دي بتتطور كل ما انت اخدت شغل مع لاعب تاني وانجزته زي ما هو متفق عليه. لو خربت الدنيا وما اديتش شروط العقد المتفق عليها بينك وبين اللاعب نزاهتك بتقل. كده انت المرة الجاية اللي هتروح تشتغل فيها في مكان تاني هتاخد مبالغ اقل او حتى محدش هيرضى يشغلك، لانك خرابة ببساطة كده وما بتنفذش شروط العقد المتفق عليها. اما بالنسبة للعمل اللي يقدر اللاعب يقوم بيه للاعب التاني، الشغل يعني وكده، فيبدو انها اعمال كتيرة جدا، وان الزراعة والحصاد وتربية الحيوانات والكلام ده كله جزء صغير منها. السؤال رقم 8: ما هي حرفة أو مهنة النقل؟ أحد الحرف ال16 الموجودة داخل اللعبة. باختصار كده عالم لعبة كبير جدا، وزي ما ذكرنا في الفيديو اللي اتكلمنا فيه عنها قبل كده إن مساحة خريطة اللعبة يوازي مساحة محافظة المنوفية تقريبا، ولا قلنا الشرقية مش فاكر يعني. ومع ذلك حجم الخريطة كبير، فمش هيبقى وسائل النقل العادية مش هتبقى كفاية عشان أعرف أتنقل في مساحة ضخمة زي دي. ففي نظام البوابات المتعارف عليه في أغلب الألعاب إنك تنتقل فورا من مكان لمكان، ولكن في قيود على هذا الانتقال. فمثلا لو كان معاك حمولة ضخمة، كنت مثلا بتعمل جاذرنج خشب ايا يكن، بتجمع حاجة او شنطتك مليانة والكلام ده، فيبدو ان البوابات في الوضع ده بتكون مكلفة، يعني هتدفع مبالغ كبيرة عشان تنتقل بالحمولة اللي معاك دي. فهنا بقى انت هتطلب توصيلة من احد اللاعبين اللي بيشتغلوا في النقل انه يوصلك مقابل مبلغ من المال اقل طبعا بكتير من المبلغ اللي هتدفعه في بوابة النقل والكلام ده. ووسائل النقل مختلفة، ذكر منها العربات تقريبا اللي بتسحبها الأحصنة دي، وكمان ذكر المناطيد، البلالين، الطائرة. حتى الموضوع ممكن يبقى ترفيهي، مش شرط الموضوع يبقى في عمل، يعني تستأجر منطاد يمتلكه لاعب بالفعل، واللاعب ده بياخدك في جولات في مناطق معينة وهكذا. وأخيرا السؤال رقم 9: ما مدى تقدم تطور اللعبة واستقرارها؟ الجواب: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. والجواب: الحمد لله، اللعبة مستقرة تماما. حتى بعد اختبار معركة بين عدد كبير بين اللاعبين كانت اللعبة والسيرفر مستقرين تماما. بس وكده تكون انتهت المقابلة والفيديو بتاعنا. لو بتسأل عن الإطلاق الرسمي للعبة، لسه غير متوفر. سعر اللعبة غير متوفر. المنصات المدعومة الPC فقط حاليا على منصة ستيم. يا سلام. هسيب لكم رابط المقابلة دي تقريبا نص ساعة، هسيب لكم الرابط بتاعها في الوصف لو عايزين تشاهدوها. اعتقد انكم ما فهمتوش مني حاجة ولازم تشوفوها. شكرا جدا لتعليقاتكم مرة تانية. أراكم الفيديو القادم على خير. بيس.